السلام عليكم الاخوان، مزيان مرتاحين؟ اخوات مزيان؟ مرحبا بكم في الحلقه الثالثه من سلسله اخيرا غادي نفهم علوم التربيه. ما غاديش نقول لكم كنتمنى يعجبكم الفيديو، سيدي راه غادي يعجبك الفيديو، والدليل انكم غادي تتفرجوا في هذه الحلقه كامله. عرفتوا علاش؟ حيت في هذه الحلقه غادي نهضر على جوج حوايج ما كايناش شي مباراه من المباريات اللي دازوا ما عطاوش عليهم اسئله. قبل ما نهضر عليهم بغيت نقول لكم شكرا بزاف للناس اللي اشتركوا، شكرا بزاف للناس اللي تيديروا لايك، وشكرا بزاف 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 للناس اللي تيخليو تعليق زوين. سيداتي سادتي، رحبوا معايا بالحاجه البيداغوجيات الله يطول ليها في العمر، ورحبوا معايا بالفرقه النسويه الغنيه عن تعريف نظريات التعلم. غادي نبدا بالحاجه البيداغوجيات اللي كتعني الطريقه او المنهجيه اللي كيعتمد عليها المدرس باش يوصل المعلومه للمتعلم والمتعلمه بشكل فعال. وكما قلنا في الحلقه الاولى من هذه السلسله اخيرا غادي نفهم علوم التربيه بان الحاجه البيداغوجيات عندها 8 ديال البنات. البنت الاولى اللي غنهضر عليها هي بيداغوجيا المشروع. هذه البيداغوجيا كتعتمد على المشروع على انه اساس للتعلم، يعني هي عمليه تقديم مشاريع للمتعلمين والمتعلمات. كاينين 3 ديال الانواع ديال المشاريع، كاين مشروع المؤسسه ومشروع القسم وكاين المشروع الشخصي، ودائما تيكون هذا المشروع تحت اشراف المدرس. الهدف ديال هذه البيداغوجيا المشروع هو تنميه قدرات المتعلم في الاعتماد على النفس ديالو وتنميه الحس النقدي لديه. دابا سالينا من هذه البيداغوجيا ننتقلوا للبيداغوجيا الثانيه سميتها بيداغوجيا الخطا. هي بيداغوجيا عندها واحد التصور على ان الخطا ما كيتعتبر شي حاجه خايبه، بالعكس هو استراتيجيه للتعلم وامر طبيعي جدا وايجابي كيبين تعطش ديال التلميذ لاكتساب معارف جديده ومعارف صحيحه. كاينين 3 ديال الانواع الخطا، 3. كاين خطا يعود للمدرس، وخطا يعود للمعرفه، وخطا يعود للمتعلم. دابا راهو لينا البيداغوجيا الثالثه اللي هي بيداغوجيا التعاقد. هذه البيداغوجيا كنعتمدوا فيها عقد ماشي ديال الزواج، يعني واحد العقد كيكون ما بين المدرس والمتعلمين من اجل تحقيق مجموعه من الاهداف سواء كانت معرفيه ولا سلوكيه ولا منهجيه. هذه البيداغوجيا كتستند على 3 ديال المبادئ اساسيه. اولا حريه الاقتراح والتقبل والرفض، ثانيا التفاوض حول عناصر التعاقد، ثالثا الانخراط المتبادل في انجاز التعاقد. اشنو بان لكم استريحوا شويه؟ نوض قاعداش من تستريح. البيداغوجيا 4 هي بيداغوجيا الادماج. فهاد البيداغوجيا كيدمج المتعلم المعارف ديالو السابقه باللاحقه، يعني القديمه بالجديده، باش يطبقها في حل مشكلات ملموسه. بحال مثلا التلميذ كيقرا الاعداد بوحدهم وكيقرا العمليات الاربع بوحدهم، كل عمليه بوحدها، وفي الاخر كيدمج هذا الشيء باش يحل واحد المساله. البيداغوجيا رقم 5 كتسمي راسها بيداغوجيا المجموعات. هي واحد العمل منظم داخل الفصل الدراسي في اطار مجموعات بهدف تنميه روح المنافسه بين هاد المجموعات. ودائما الدور ديال المعلم هو الارشاد والتوجيه والمساعده عند الاقتضاء. بارك على هذه البيداغوجيا. نمشيو للبيداغوجيا رقم 7 اللي هي بيداغوجيا اللعب. هذه البيداغوجيا زوينه وفيها كيقول بالاستاذ المتعلم، يعني ان المتعلمين والمتعلمات على بالهم انهم كيلعبوا ولكن في حقيقه الامر كيتعلموا. هذه البيداغوجيا كتستغل انشطه اللعب في اكتساب المعرفه وتقريب مبادئ العلوم للاطفال لتوسع افاقهم المعرفيه. مثلا كنعطي للطفل مجموعه ديال الاشياء مختلفه في الاشكال ومختلفه في الالوان وكنطلب منه يرتبها. هو في راسو راه غير كيلعب، ولكن في حقيقه الامر كيتعلم يميز ما بين الاشكال ويميز ما بين الالوان. دابا نمشيو للبيداغوجيا ما قبل الاخيره اللي هي بيداغوجيا الفارقيه. هي هذيك. هذه البيداغوجيا كتخلي المعلم او المعلمه يقتنع بان هاد التلاميذ اللي كيقري بيناتهم فوارق، يعني هما ماشي كتله واحده. يمكنش الاستاذ يشرح بنفس الطريقه دائما وجميع التلاميذ يفهموا، يعني الاستاذ خاصو ينوع من طرائق التدريس. مازال غنهضر على طرائق التدريس فاش غادي نهضر على عناصر المنهاج في الحلقات المقبله. هاد الفروق بين التلاميذ تقدر تكون فروق معرفيه، فروق سوسيو ثقافيه، فروق سيكولوجيه. دابا غادي نمشيو لاخر بيداغوجيا اللي هي بيداغوجيا حل المشكلات. هاد البيداغوجيا مهمه بزاف حيتاش كتركز على وضع المتعلم امام وضعيه مشكله، يعني امام واحد المشكل معقد كيحفز المتعلمين والمتعلمات باش يقلبوا ويلقاو ليه على حل. مازال غنشرح هذه الوضعيه المشكله في اطار الحديث عن الجدده ولا على الديداكتيك. واخيرا سالينا من البيداغوجيات. عندك تمشي
دخول الحمام ماشي بحال خروجو. مازال ما هضرتش على النظريات. نظرية التعلم هي واحد الفرقة نسوية كتكون من 6 ديال الأفراد. الفرد الأول هو النظرية السلوكية. هذه النظرية السلوكية هي عبارة عن مجموعة من النظريات التي ظهرت في الولايات المتحدة الأمريكية سنة 1912. قلت في التعريف مجموعة من النظريات. هذه النظريات هي نظرية الاشتراط الكلاسيكي مع بافلوف، نظرية الاشتراط الإجرائي مع سكينر، وأخيرا نظرية المحاولة والخطأ مع ثورندايك. هذه النظريات بثلاثة كتجمعهم النظرية السلوكية اللي كتدافع على مسألة أن المعرفة كتنبع من التجربة والتطبيق. يعني التعلم حسب هذه النظرية السلوكية عبارة عن تغيير كيوقع في السلوك الخارجي للفرد بسبب استجابته للمثيرات الخارجية. كل نظرية عندها مصطلحات ومفاهيم خاصة بها. من بين المفاهيم ديال هذه النظرية كنلقاو السلوك، المثير، استجابة، تعزيز، الدافعية. اما الرواد ديال هذه النظرية والتجارب ديالهم كاين بافلوف عنده تجربة ديال الكلب والطعام والجرس، كاين جون واتسون عنده تجربة ديال الطفل والفأر الأبيض والصوت المخيف، سكينر عنده تجربة ديال الحمامة في القفص والنقر على الأزرار من أجل الطعام، واخيرا ثورندايك عنده تجربه ديال القط داخل القفص. خاصو يدير عمليات بسيطه باش يخرج، يعني المحاوله والخطا. اما بالنسبه للمرتكزات ديال هذه النظريه كنلقاو الانطلاق من مبدا مثير واستجابه وغيرها من المرتكزات اللي كتشاهدوها على الشاشه. دابا راه نعرفوا بالنظريه الجيشتالطيه. كتشوف هذه النظريه ان التعلم خاصو ينطلق من الكل الى الجزء. اما رواد ديال هذه النظريه فرايتمر، كوهلر، كوفكا. بالنسبة للمفاهيم والمصطلحات الخاصة لهذه النظرية كنلقاو 5: الجيشتالت، الاستبصار، الانتقال، الدافعية، التعلم. أما الخاصيات ولا المرتكزات ديال النظرية الجيشتالطية: أولا الفهم قبل الحفظ، الكل أولى من الجزء، يعني الانطلاق من الكل إلى الجزء، وأيضا البناء المنطقي للمادة. دابا نمشيو للنظرية المعرفية. هذه النظرية كتعتمد على الفهم والتخزين في الذاكرة، يعني الوعي ديال المتعلم ما اكتسبه من معرفة. أما الرواد ديالها كنلقاو طولمان، برونر، كيرت ليفن، شومسكي. أما المفاهيم الخاصة بهذه النظرية المعرفية: الكل، المعنى، المعرفة، معالجة المعلومات. وأخيرا المرتكزات ديال هذه النظرية: الدماغ يشتغل في معالجة المعلومات بحال الحاسوب، إعطاء الأهمية لاستراتيجيات التعلم، الوعي، التخزين، المعالجة، الاهتمام بالعمليات المعرفية الداخلية. دابا ندوزو للنظرية البنائية اللي الرائد ديالها هو جون بياجي. المفاهيم الرئيسية ديال هذه النظرية، يعني النظرية البنائية: التكيف، التمثلات، الصراع المعرفي، الاستيعاب، التعلم. ومن بين قوانين هذه النظرية: الخطأ شرط تعلم، يعني الخطأ هو مرحلة من مراحل التعلم. الفهم أساسي، يعني الفهم شي حاجة مسألة أساسية في هذه النظرية. التحفيز داخلي معرفي، يعني داك التعطش الداخلي لاكتساب معارف جديدة هو المحفز الداخلي. واخيرا التعلم مرتبط بالنمو. داكشي علاش بياجي هضر على مراحل النمو وقال بان المراحل ديال النمو هي 4. اولا المرحله الحسيه الحركيه من الولاده الى 2 سنين. المرحله الثانيه ما قبل العمليات الحسيه من 3 سنوات الى 7 سنوات. المرحله الثالثه هي مرحله العمليات الحسيه اللي كتمتد من 8 سنوات الى 11 سنه. واخيرا المرحله الرابعه وهي المرحله الاخيره من مراحل النمو، سميتها مرحله العمليات المجرده اللي كتمتد من 12 سنه فما فوق. دابا ندوزو ديريكت للنظريه السوسيو بنائيه. المؤسس ديال هذه النظريه هو فيغوتسكي. اما المفاهيم الرئيسيه لهذه النظريه كنلقاو السياق، الصراع السوسيو بنائي، منطقه النمو القريب، واخيرا التاثير الاجتماعي. اما القوانين ديالها كنلقاو التعلم يبنى اجتماعيا، يعني بالتفاعل ديال جماعه القسم. يرتكز التعلم على وقوع صراع سوسيو معرفي. التعلم يحدث من خلال التفاعل مع المحيط. دابا الى النظريه الاخيره وهي نظريه الذكاءات المتعدده. المؤسس ديال هذه النظريه هو غارنر سنه 1983. هذه النظريه كتعتبر ثوره على كاع الدراسات التقليديه اللي كتشوف للذكاء. يعني هذه النظريه اللي هي نظريه الذكاءات المتعدده شافت الذكاء بنظره عادله، وعلى ان الاطفال كلهم يولدون بكفاءات ذهنيه متعدده، وهضر على انواع الذكاءات اللي حصرها في 8: الذكاء اللغوي، الذكاء المنطقي، الذكاء الطبيعي،
الذكاء البصري المكاني، الذكاء الحركي، الذكاء الإيقاعي النغمي، الذكاء التأملي، وأخيرا الذكاء الاجتماعي التواصلي. أخيرا وصلنا للنهاية. ما تنساش دير جيم وتخلينا واحد التعليق، وإلا مازال ما اشتركتيش اشترك. ودمتم للمعرفة والعلم أوفياء. تحياتي.